موظف حكومي كان على قد حاله، مرتبه كان ضعيف، فعمل مشروع جنب الوظيفة بتاعته، وهو إن هو عمل محل صغير بيبيع فيه وجبات سريعة وبيعمل سندوتشات وأكل. وبعدين بقى شوية وشوية بيبيع فيه بسكوت وكيك وعصير عشان يزود دخله، وشوية شوية بقى يبيع فيه سجاير. في يوم حضر درس في المسجد، الشيخ كان بيتكلم عن السجاير وقال إن اللي بيبيعها واللي بيشتريها الاتنين عليهم اسم وفلوسها حرام. خرج من المسجد، راح على المحل بتاعه، أخد كل علب السجاير اللي في المحل وولع فيها بالنار كلها قدام المحل، وتاب لله عز وجل وحلف إنه عمره ما هيبيع تاني سجاير أبدا. بيقول من بعدها على طول وربنا فتح عليا في الرزق فتح عظيم، بقى يجيله من كل مكان، ودلوقتي بقى صاحب أكبر مخازن ومستودعات للمواد الغذائية، وعنده شركات عقارية، وبنى قصر لأبوه ولإخواته، وعنده أملاك لا حصر لها، وذلك لأن من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه.